راكم كتعرفوا مستر بيست اشهر يوتيوبر في العالم اللي كيجيب اكثر عدد المشاهدات في العالم كامل. هادشي اللي كيخليه ياثر على بزاف د الفئات العمريه سواء الاطفال الشباب ولا حتى الناس الكبار. ولكن ماشي هادشي اللي غادي نهضروا عليه اليوم. الحاجه اللي غنهضروا عليها واللي دايره ضجه هاد الايامات في السوشيال ميديا كامله وخصوصا في امريكان، واللي هي التحول ديال واحد من الفريق ديال مستر بيست البنت. صراحه بحال هاد المواضيع ما كيعجبنيش ندوي فيهم حيت راهم داوين على راسهم وباين صحيح من الغلط. ولكن من الاسباب اللي خلاوني ندير هذا الفيديو هو بزاف د الناس اللي كيستهلكوا الكونتوني اللي في السوشيال ميديا، يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، ما كيخدموش عقلهم عاد كيتفرجوا لشي فيديو، وما كيخدموش عقلهم باش يشوفوا داك الافكار اللي كتلاح لهم من تحت لتحت باش يحاولوا يبدلوا لهم المعتقدات وطريقه التفكير ديالهم. فعلى الاقل يدير بنادم بحال هاد الفيديوهات باش حتى الا حاولوا يدخلوا لكم شي افكار تقول قالها واحد السيد الله يذكره بخير في واحد الفيديو. فكما العاده الا كنتي مسالي وما عندك ما يدار جلس فرج لك واحد شويه، نتمنى تستمتع معاي. طولت عليكم في المقدمه ياك؟ صافي خلينا نبدا. غنقول لكم بعدا شكون هو هاد مستر بيست زربا خفن باش حتى اللي ما كيعرفوش يقدروا يتبعوا معانا ويعرفوا القصه ديالو من الاول. الا مشيتي قلبتي عليه في جوجل غادي تلقى مستر بيست هو واحد الانسان اللي كيسكن في جرينفيل كارولاينا الشمالي. احيد عليا داكشي ديال جوجل حامض. اسمع مستر بيست هو واحد اليوتيوبر اللي بدا في 2012 كيلوح فيديوهات، يعني كيتعتبر من الناس اللي قدام في يوتيوب. في الاول في ايامات الفقر كان بادي بالتحديات غير بينه وبين راسو، كان كيطلق لايف ويجلس يدير شي تحدي. بحال واحد المره دار لايف فيه 24 ساعه ونهار عباد الله نهار. وشنو كيدير في هذا اللايف؟ كيحسب من 0 حتى ل 100,000. كون غير كان كيستغفر نقولوا شويه، ولكن باش تبقى تحسب في الارقام راه بزاف. وإلا كان كيسحابك غير هذا التحدي صافي فراك غلط. بالعكس دار تحديات كفس. بحال واحد اللايف اخر دارو في نظرك شنو كيقول فيه؟ يلا في نظرك شنو كيقول فيه؟ ساين لوغان بول 100,000 تايمز. لا هادي بزاف. شنو اللي غيخليك تقول السميه ديال انسان مشهور 100,000 مره بلا ما تحبس؟ 17 ساعه الاخوان. وهذا الشيء راه كندوي لكم على فاش كان مازال ما تشهر وقليل اللي كيتفرج فيه. ولكن واحد الحاجه اللي خاص كلشي يشهد له بها وهي انه تقاتل وبقى مكمل حتى وصل للهدف ديالو. فبقى مكمل حتى بدا كيتشهر شويه وبدات قناته غادا وكتشهر لدرجه فات بيودي باي. وهذا الاخوان بالنسبه اللي ما كيعرفوش هو اللي كان حاكم يوتيوب في داك 2016 2017، وصل ل 100 مليون ابوني في ذاك الوقت. ولكن هاد خونا الا مشيتي قلبتي عليه دابا غتلقى باللي التفاعل طاح له ما بقاش كما كان ذاك الوقت. عكس مستر بيست اللي ديما كيحاول يدير شي حاجه جديده ويونيك وهربانه بزاف، وكتفرج فيه كتحس بانه خاسر على فيديوهاته العاقه الصحيحه ماشي غير هكا. بحال واحد الفيديو عاد دارو هادي شهرين عاون فيه 1000 شخص مرضين مع عينيهم ومهددين بالعمى وعاونهم باش تداواو. وفيديو اخر جاب بزاف د الناس وجمعهم في واحد الدائره كبيره ودار لهم التحدي اللي خرج هو التالي من داك الدائره غيربح 500,000 دولار. تخيل معايا هادشي بلا ما نهضروا على التجهيزات اللي دار باش يصور الفيديو والطاقم اللي خدام معاه وكذا، نهضروا غير على داك 500 مليون درهم بعدا اللي خسرها في فيديو واحد. وبيني وبينكم والله ويقول لي تجلس عامين في داك الدائره ونعطيوك داك الفلوس تنبقى تما يعطيني غير الماكله والشراب ما نخرجش انا كاع، نبقى تما نعيش حياتي كامله. فخونا ملعق ديال بصح وعنده جمهوره من جميع انحاء العالم، واللي كيزيد يشهرو هو القنوات ديالو اللي كيلوح فيهم الفيديوهات ديالو مترجمين تقريبا لجميع اللغات باش هكا اللي ما كيفهمش اللونجلي يتبع معاه والو ما يضيع. خونا ذكي لواحد الدرجه بزاف، عنده قناه بالفرنسي وبالعربيه وبالهنديه. ओके थैंक यू सर गाइस हमने अभी ये घर खरीदा है और हम इसे एक बेघर को देने वाले हैं चैनल का एक फैमिली फ्रेंड परेशानी में الهنود عالم والله. تخيلوا حاكمها حتى في اليوتيوب العربي، الفيديوهات ديالو ديما ضاربين الملايين د المشاهد. اما القناه ديالو الرئيسيه فيها اكثر من 145 مليون ابوني. شو كتفرج وباقي ما داير ابوني ولاني ما كتحشمش. من التالي خونا حاكم يوتيوب وكيتعتبر مثال حي ديال يوتيوبر ناجح حيت فريمون بدا من الزيرو ودابا راه الارقام ديالو هي اللي كتدوي عليه. ولكن الحاجه اللي احتمال كبير تكون هي السبب في النهايه ديالو هي هذه اللي غندويو عليها دابا، واللي هي التحول ديال صاحبو البنت. هاد صاحبو اللي ديما كيبان معاه في الفيديوهات ديالو وكيقولوا باللي هو الشريك ديالو في القناه. وحتى مستر بيست فاش كانوا سولوه واحد المره بيناتهم صداقه قديمه بزاف، وبالاضافه لانه هو اول واحد اشترك معاه في القناه ديالو. تخيل مستر بيست كما قلنا عنده واحد التيم، هاد التيم كيتكون من 5 الناس، هو وربعة اخرين. هادو كيكونوا في اي فيديو ديالو وكيتعتبروا شركاء معاه في القناه ديالو، ومن بينهم كريس،
اللي هو الموضوع د اليوم. هاد كريس اللي بين ليلة وضحاها خرج في فيديو مع مستر بيست على شكل بنت، الحاجة اللي خلات كلش يقول هادشي. هنا عاد كان كيبان في الفيديوهات عادي ما خاصو تا خير، تا واحد النهار فاق من النعاس قال لهم عرفتوا شنو بغيت نولي بنت. لا ما قالهاش هكا، ولكن راه نفس البلان. بنادم عنده جميع الظروف اللي يتمناهم اي واحد لاباس عليه، مشهور، ساكن في ميريكان شنو ناقصو يولي بنت. والمشكله الكبيره هي انه مزوج وعنده ولد. لا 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 هادشي بزاف. تخيل معايا ردة فعل ولدو فاش غيكبر وغيلقى عنده جوج امهات. وهاد كريس الا دخلتو عنده التويتر تشوفوا تصاورو، واللي ما كنصحكمش كاع انكم ديروها، غتلقاوه كان كيلمح من قبل انه مثلي، ولايح واحد التصويره كيورينا بانه كيطول الضفران ديالو كويت على الراجل. أيها المثلي اللعين، لعن الله أمك. ويلي وزاد فاش سولوه في لي كومونتير على هادشي اللي كيدير، قال لهم باللي ولا كيهتم بزاف بالصحه النفسيه ديالو، واللي كيزيد يعصب اكثر هو انه ولا كيتعاطى زوين هاد كيتعاطى ولا كيتعاطى الهرمونات الانثويه باش صافي يحيد داك الذره د الرجوله اللي بقات فيه. وفي اخر لايف داروه لحد الان كانوا كيضحكوا مستر بيست جالس بوحدو وباين عليه طلع له هاد عشيرو في راسو. دابا تلقاه كيقول في دماغه تفو على بنادم يا على نيفو شو كي ولا داير شو معاه من انا جالس تفو. ولكن الاخوان انا كنشوفها من واحد المنظور اخر، وكنظن الاغلبيه منكم غيتفق معايا. تخيلوا معي اشهر يوتيوبر في العالم كامل اللي متبعينه جميع الفئات العمريه ما غاديش يكون كيفكر في الحاجه 1000 مره عاد كيلوحها، وماشي هو اللي كيفكر، بل عنده ناس اللي متخصصين في هذا الشيء وكيجيبوا له الافكار اللي كيدير لفيديوهاته وكيحاولوا يخليو الصوره ديالو مزيانه حدا البوبليك. وحاجه بحال هذه اللي وقعت واخا يعياو ما يبينوا باللي راها عاديه، بالعكس راه ما عاديه ما والو. بنادم تحول من راجل لمراه، ولا لاحظتي مزيان غتلقاوهم دايرين راسهم عادي بحال ما وقع والو وكيهضروا، ولكن الهدف ديالهم في الكواليس هو يدخلوا لك فكره ان المثليه الجنسيه حاجه عاديه، وان بنادم واخا يرجع راسو كما كان ما يستاهلش نهضروا على هذا الشيء ونعطيوه شي اهتمام. وداك الاطفال اللي كيتفرجوا فيك واللي متاخدين قدوه، واللي الا شافوا شي مشهور كيدير اي حاجه كيصحابهم باللي راه على صح وما كيغلطش، راه فريمون بنادم خاصو يبقى يشوف ولادو فاش كيتفرجوا. ما جاتش تعطي لولدك ولا اخوك ولا اختك التليفون ولا تشعل له التلفازه وبنادم كيحاول يدخل له الافكار من التحت لتحت. ولا لاحظتي جميع القنوات حاليا ولا الهدف ديالها هو هاد الجينيراسيون الجديده اللي كيحاولوا يستهدفوا لهم الفكر ديالهم ويردوهم بحال شي روبوات، اي حاجه قالوها لهم يتبعوها. من بينهم الشركات الكبار بحال ديزني ونيتفليكس، واللي بنسبه 99% من الافلام والمسلسلات ديالهم كتلقاهم دايرين واحد الشخصيه اللي مثليه، وغالبا كتكون هاد الشخصيه زوينه وتقدر تكون هي البطل ديال الفيلم. وكنقولها وكنعاودها بلي الاطفال اي حاجه شافوها وعجباتهم كيتعلقوا بها وكيوليو متاخدينها قدوه في حياتهم. كيشوف مستر بيست كيعاون الفقراء والمساكين ولاباس عليه وكلش، وواحد النهار ولا صاحبه مثلي واخا هكاك بقاو مصاحبين عادي، وبالعكس ما عطاوش للموضوع حتى اهميه وكملوا فيديوهاتهم عادي بحال ما وقع والو. ضروري هاد الطفل غتدخلوا فكره ان داكشي راه عادي ونقدر حتى انا نولي مثلي ولا يكون صاحبي مثلي عادي. فالحاجه اللي بغيتها توصلك، وإلا عندك شي خوك ولا اختك ولا ولدك ولا عرف فاش كيتفرج وشنو الافكار اللي كيحاولوا يوصلوا لهم غير بالخف باش الله يستر فاش يكبر ويولي حر في راسو ما ينحارفش ولا يصدق داير بحال هاد كريس، ويكون على الاقل تعلم واحد الحاجه في هاد الحياه واللي هي الراجل كيتزوج بالمراه والمراه كتزوج بالراجل وما كاينش الوسط. وهادشي اللي كاين الاخوان في هاد الفيديو. نتمنى انك استمتعتي وانت كتفرج فيا، او موان بعدا تكون استفدتي شي حاجه من هذا الفيديو. ما تنساش الا عندك اي انتقاد ولا شي حاجه باغي تقولها ليا، داكشي علاش داروا لي كومونتير لايك وسبسكرايب كيعاونوني بزاف وكيحفزوني انني نزيد نخدم ونلوح لكم فيديوهات. وتهلاو.